في ناس كده طيبة قوي وغلابة قوي، فاكر ان هو لما مشكلته تهدى او ظروفه تهدى هو هيهدى يعني. في فرق كبير يا جماعة بين انسان ظروفه هديت فبدأ يهدى بقى، تمام والله انا كنت مديون، ربنا فك كربي الحمد لله وقضى عني ديوني، والله ما كنتش بخلف ربنا رزقني بجد، والله ابني كان بيعقني ولكن الحمد لله دلوقتي الواد ربنا هداه وبدأ يبقى كويس، بنتي ما كانتش بتذاكر وكذا وكذا وبدأت دلوقتي الحمد لله ترجع لنفسها وتذاكر وكويسة وبتاع. ده النوع الاول من البشر اللي هو رابط هدوءه بهدوء الظروف او بان ظروفه اتحسنت واتظبطت يعني. وفي فرق تاني خالص بينه وبين انسان قلبه بيهدى بربنا، قلبه هدي بربنا بغض النظر عن الظروف نفسها عامله ازاي اصلا. النوع الاول ده اللي هو بيهدأ بوجود النعمه، يعني هدوءه مرتبط بتحقيق النعمه وبوجود النعمه، ده والله بينهار اول ما يحس ان في تذبذب او النعمه دي هتزول منه او اي لخبطه تحصل في حياته، بص بيبقى اضعف ما يكون، حتى لو كان بيصلي وبيصوم وجميل وسكر وقمر وعسل، بس هو مش لسه ما وصلش لفكره ان مش الظروف هي المفروض هي اللي تاثر عليك يا حبيبي، انت في حاجه اكبر من كده، في امور اكبر من كده لازم عقلك يوصل لها عشان تقدر ان انت تسيطر على نفسك وعلى مشاعرك. فالنوع الاولاني دون اللي هو يعني عامل زي ايه، اقرب مثال ليه اللي هو فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعاه فيقول ربي اكرمن، اللي هو ومن الناس من يعبد الله على حرف فان اصابه خير اطمأن به وان اصابته فتنه انقلب على وجهه، فده انسان مرتبط بوجود النعمه، والله الدنيا حلوه انا تمام، الديون بدات ومش عارف ايه والضغوطات، ينهار ويتعب ويقع وبص ربنا يكفينا الشر يعني والله يا جماعه. فالنوع التاني بقى اللي هو الانسان اصلا اللي هو جواه يقين اعمق من الظروف نفسها، الظروف حلوه انا تمام قوي، الظروف سيئه وزي الزفت انا الحمد لله برضو تمام بربنا سبحانه وتعالى، اللي هو بقى ايه، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما اتاكم، ده ثابت يا باشا في كل المواقف وفي كل الدنيا. فعشان كده انت ممكن تشوف انسان حياته فوضويه، فقد حاجات كتير قوي وفي دمار شامل حواليه ومع ذلك مطمن وقلبه هادي، ليه؟ مش عشان هو عنده حاجة، مش عشان هو يملك شيء ولا هو حيلته حاجة، لا ده لأنه هو عرف إن في ذات عليا بتملك كل شيء وهي اللي بتتحكم في كل المصائر دي، فلذلك يعني عقليته ما بتتغيرش بسبب تغير الظروف، لأنه عارف إن الظروف دي مجرد أعراض بتحصل وليست هي المتحكم الأول يعني.